لو سمحتي فيكي تعطيني الدواء من شنتايتي؟ عم دور بس ما عم لاقي أي شيء. في جيبة جوا الشنتاية كل الدواء بقلبها. إذا فضيتي الثياب منها جيبيها لعندي، أنا بلاقي الدواء. بس أنا دورت منيح بقلب الشنطة. ما راح تشوفيهم. خد، دور على راحتك. كل هالدواء إلك؟ شو اللي صاير معك بالضبط؟ أنا لما كبرت صار معي ضغط والباقي فيتامينات. لو سمحتي مي.